الشيخ الخياط رحمة الله عليه من العارفين يقول الأبرة اللي أدخلها بالثوب إذا كانت مو لله، يعني أرد أخيط، هو خياط، أخيط دشداشة، أرد أخيطها وأقول والله هذا أبو الدشداشة إذا خيطت له دشداشة زينة راح بعد يفصل عندي. يقول إذا صارت هاي الفكرة بذهني الأبرة ما تطب بالدشداشة، تطب بأصبعي. هذه الطريقة، هذه الطريقة بأثناء المعصية خليني أتعامل على أنه ردة فعلهم فورية، مو يوم القيامة يعاتبوني، لا هسه زعلوا انتهت. مو يوم القيامة يا أخي، يوم طويلة يوم القيامة، أنا هسه بيوم القيامة أعيش شعور أنه أنا هسه بأثناء الحساب. في قصة يوسف وهمت به وهم بها شنو؟ لولا شنو؟ أن رأى برهان ربه.